السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم يا أحلى أخوات في الدنيا. بجد بقولها من قلبي. أنا سعيدة بكم جدا ويعني ربنا يبارك فيكم وكتر ألف خيركم، ومتشكرة جدا على دعمكم الدائم ليا. النهاردة إن شاء الله هنعمل فيديو مهم جدا جدا جدا، لأن الناس كتير قوي سألتني: فراخي ضعيفة وعايزة أزود وزنها، فراخي ضعيفة وعايزة أزود وزنها. أنا هعمل لك النهاردة بفضل الله وبأمر الله وبتوفيق من الله سبحانه وتعالى أقوى فاتح شهية طبيعي على ظهر الكوكب. بجد فاتح شهية رهيب جدا جدا. استعمليه وما فيش منه أي مشاكل ولا أي أضرار. اعمليه ليهم كل يوم وشوفي الفراخ بتاعتك هتتنفخ وتبقى قد كده. تمام. ان شاء الله هيبقى مكونات طبيعية جدا وحلوة جدا. تستعمليه للفراخ، اي فراخ بتسمنيها، اي بط بتسمنيه، حلو جدا جدا جدا. يعني ده هنستخدمه للتسمين ولزيادة الوزن. المكونات بتاعته طبيعية وكلها فاتحة للشهية. اللي قدامكم دول فراخ ساسو، عمر 14 يوم. ما شاء الله زي الفل، زي ما انتم شايفين كده، ما شاء الله تبارك الله. بعمل لهم اكل بسيط خالص بدخله ليهم عشان لما اجي اسمن بعد كده ما اعتمدش على العلف، عشان العلف غالي. انا عايزه اسمن الفراخ ديت بالخلطات بتاعه التسمين الخاصه بتاعتي، فعايزه اوفر وفي نفس الوقت اخد حجم كبير كده وحلو يكون. فبحط لهم حاجات تقويهم، زي ما حطينا قبل كده كالسيوم، وحطينا حاجات عشان تكبر جسمهم، وفي نفس الوقت بحط لهم حاجات ترفع المناعة. في نفس الوقت بحط حاجات تفتح الشهية علشان أقدر أستغنى عن العلف بكل الطرق. بنحاول نقلل من كمية استخدامنا للعلف على قد ما نقدر. هما لسه طبعا مش هنقدر نستغنى عن العلف دلوقتي خالص. حتى كمان أنا بحط لهم علف تركيز 23، لأن الفراخ الساسو عمرها طويل شوية عن الفراخ البيضة. يعني الفراخ الساسو على عمر 70 يوم على بال ما تبقى مظبوطة، اللي هو عمرها الصح بقى 70 يوم بالظبط. فانا محتاجة ان انا اديهم في الاول تأسيس محترم، فبديهم علف تركيز 23% عشان البروتين عالي. فعلشان عايزة اسسهم مش هغير العلف خالص غير لما احس ان هما جسمهم بقى ايه، حلو كده وبيلمع، ويكونوا قربوا عدوا 25 يوم، قربوا على 30 يوم. تمام. يبقى العلف اللي بديهولهم علف تركيز 23%. عملنا لهم قبل كده خلطات وحاجات كتير، بس النهاردة ان شاء الله هنعمل ليهم خلطة بقى فاتح شهية هنستخدمها كل يوم، مفيش منها اي اضرار. مكونات الخلطة دي حاجة حاجة كده. هشرح لك فوائد كل حاجة وبعدين هعمل لك الخلطة عملي، واقول لك بقى تحطيها قد ايه وازاي كل يوم. تمام. الخلطة ديت على قد ما هي مهمة وجميلة وممتازة ونتيجتها رهيبة، بس لو ما سمعتيش الكلام وركزتي فيه ممكن تقلب معاك النتيجة عكسية. مش معنى كده انها خطر، لا، بس الناس اللي يعني بتشوط قوي او بتبالغ في الامور، معلش ما تبالغيش في الوصفة دي. الوصفة دي اول حاجة فيها الزنجبيل، واحنا لسه متكلمين عن الزنجبيل في الحلقة اللي فاتت، الناس اللي متابعة القناة كويس. وقلنا ان الزنجبيل رافع مناعة ومنشط ومحفز لإنتاج البيض وفاتح للشهية وبيعالج عسر الهضم، وكمان بيطرد الديدان وحلو جدا للتنفسي. يعني يخلي صحة الفرخ بتاعك ايه، مورورة كده، يعني يخلي الفرخ كده ايه، بيتفطط من الصحة. تمام. الزنجبيل ده يعتبر أساس الصحة، بالذات للفراخ التسمين. بس ما ينفعش نستخدمه كمية كبيرة لأنه هيجيب نتيجة عكسية، لأن الزنجبيل بكمية كبيرة مع الاستمرارية بيعمل تخسيس في الوزن. بيقلل الوزن. فأنا هحط بقى ايه، يعني هوريكم دلوقتي عملي بالظبط الكمية اللي هنحطها. تمام. تاني حاجة هستعملها وهي القرفة. التركيبة بتاعت القرفة والزنجبيل ديت فاتحة شهية بطريقة جميلة جدا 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 فوق ما نتخيلي. بس القرفة بقى عايزة نقول على فوائدها بالسريع كده: غنية بالمضادات الأكسدة، يعني بترفع المناعة وبتحسن صحة القلب. دايما ساعات لما تذبحي كتكوت كده تلاقي قلبه رفيع وتعبان، أو قلبه متضخم وتعبان، أو قلبه عليه غطاء غلاف كده أبيض. لو بتحطي للفراخ بتاعتك وصفات فيها قرفة عمرك ما تلاقي ده، هتلاقي القلب بتاعك كتكوت صحي كده. طبعا القلب ده أساس الجسم كله، لو القلب سليم هيضخ دم سليم، هياكل، هيبقى بصحة حلوة، وبالتالي وزنه هيزيد.
فالقرفة حلوة جدا، كمان بتقلل الالتهابات، وكمان بتقاوم الجراثيم، وبتقاوم الميكروبات، وبتحارب البكتيريا والفطريات، وبتمنع نموها. حلوة جدا جدا القرفة. كمان بتظبط الصفرة، فبالتالي بتنشط الكبد، يعني بتزود حجم الكتكوت، لأن الكبد لو سليم الكتكوت بيبقى حجمه حلو. وأهم من كل ده واللي احنا بنستخدمها عشانها، إنها فاتح قوي جدا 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 للشاي. برضو القرفة لو استخدمناها بزيادة وزودنا منها بتقلل الوزن، فما ينفعش أبدا نستخدم أو تعدل النسبة اللي أنا هقولك عليها دلوقتي. أنا ما بعملش نسب بالجرامات وبالسنتي وبالملي عشان احنا ستات بيوت ومش ناقصين وجع دماغ. احنا بنعمل نسب محترمة بس بطريقة ايه قريبة من الايه، من الشكل العلمي اكتر. يعني مش بنخترع من دماغنا، وفي نفس الوقت ما عندناش ميزان وهنقعد نوزن بالجرام. تمام. هنعمل حاجات كده قريبة من الصح ان شاء الله. تالت مكون معانا وهو يعني حاجة كده خطيرة ورهيبة، هي التوم. التوم من اجمل واقوى المكونات اللي ممكن نستخدمها كفاتح شهية، مضاد حيوي، مضاد بكتيري. بصي مضاد يعني لو انت بتدي توم كل يوم لطيورك مستحيل تيجي تقولي لي مرة عندهم اسهال ولا تقولي مرة عندهم برد، بجد. يعني التوم ده كنز كنز كنز. طيب عشان بقى كده احنا وصفنا كل الحاجات، تيجوا نعملها بقى عملي واقولك بتعمليها ازاي بالظبط عشان الناس اللي بتقعد تسأل. وفي بقى مكون هنقوله كمان فوق الحاجات اللي احنا عملناها ديت هيعزز الموضوع قوي، يعني خليته للاخر عشان الناس اللي بتسيب الفيديو من اول الفيديو تمشي. معانا توم 4 فصوص 5 فصوص حسب كمية الطيور اللي انت هتحطي لها، يعني حسب هتحطي. انا هعمل للرومي وللفراخ الساسو. الفراخ الساسو عمر 14 يوم، فعادي الحاجات دي مش هتبقى بالنسبة لها حامية عليها ولا حاجة. والرومي برضو ما شاء الله حلو عدى 40 يوم. الحاجة اللي قلتلكوا عليها بقى هي قرن الفلفل. قرن الفلفل دوت يعني يعتبر كنز برضو، جميل جدا جدا، لان فيه فيتامين سي وفيه حاجات كتيرة قوي واملاح ومعادن وحاجات كتيرة قوي. وكمان فاتح جدا جدا للشهية، كفاية ريحته بس كده تخلي الطيور تاكل منه على طول. فده يعتبر كده المكون الرابع على الخلطة بتاعت فتح الشهية بتاعتنا دي، جميلة جدا جدا. هتحطي مثلا 5 فصوص 7 فصوص توم، وعليهم قرن فلفل محترم كده، بارد حراق بقى عادي حسب عمر الطيور بتاعتك، بس انا ما حبيتش احطه حراق من دلوقتي لان هما لسه صغيرين. لما يكبروا شويه ويعدوا شهرين كده ولا حاجه ابقى احط الفلفل الحراق. شوفي بقى نسبه الزنجبيل قد ايه، نص معلقه صغيره او ربع حتى معلقه صغيره، ربع معلقه صغيره زنجبيل، وربع معلقة صغيرة قرفة. طب امال بنحط حبة صغيرة كده ليه؟ امال ايه لازمته؟ هو كده من ريحتهم مش بكتره، الحاجة مش بكترها. هنحط ربع معلقة صغيرة، شايفة دي معلقة شاي، ربعها كده بس ربعها مليان، يعني لو ريحناه وسهمدناه كده هيبقى نص معلقة صغيرة. يعني انت لو انت سيبتيه كده وظبطيه هيبقى نص معلقة صغيرة، بس هو يعني مع الرماد كده هو يبان ان هو ربع، يا ربع مليان يا نص مساوي. تمام. ما تكتريش عن كده، عن نص معلقة صغيرة قرفة ونص معلقة صغيرة زنجبيل. خدتهم وضربتهم في الخلاط، احتاجوا مني شوية ماء صغيرين عشان ما كانوا ناشفين، وفرمتهم في الخلاط كويس قوي لان معرفتش ادقهم بقى عشان الجو بالليل وكده. هحطهم في التلاجة للصبح واحطهم، اطلعهم طبعا قبل ما احطهم للطيور بره لحد ما درجة حرارتهم تبقى مظبوطة، وبعدين هقدمهم على العلف. هتحطيهم على العلف وتقلبيه كويس قوي قوي قوي، وتقدميه للكتاكيت، لبط، لأي حاجة، للرومي، لأي حاجة عايزة تسمنيها وعايزة تفتح شهيتها. عشان كل حبايبي اللي عمالين يقولوا طيور خاسة وناشفة ومش عارفين فيها ايه. الطيور بصي، مادام بتعملي شرب الديدان يبقى كده مفيش مشكلة عندك في الديدان، يعني طيورك ما عندهاش ديدان، يبقى على طول اعملي الوصفة دي. اقوى فاتح شهية طبيعي ممكن تتخيليه، وشوفي النتيجة بعد اسبوع واحد من استخدامه. هتشوفي بنفسك النتيجة والفراخ بتقبل ازاي على الاكل وشهيتهم مفتوحة ما شاء الله. الحاجات دي جميلة جدا جدا، بتفرق قوي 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 مع الطيور برغم من بساطتها. وما تستهونيش بان الوصفة يا بسيطة وسهلة كده، لا والله. الوصفات دي ليها قيمتها وفعلا فعالة وبتجيب نتائج وبتفرق، بالذات لما تستمري عليها، مش تعمليها مرة وانتهينا، لا، استمري عليها كل يومين، كل 3 ايام، 3 ايام في الاسبوع، يومين في الاسبوع.
3 ايام في الشهر. اي وصفة من الوصفات الطبيعية لازم تتعمل بالطريقة دي. يا رب ما اكونش طولت عليكم، يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتشوفوا اللينكات اللي موجودة تحت وتطلعوا عليها وتقولوا لي رأيكم فيها. ولو عجبتكم حاجة تعملوا لها لايك، وما عجبتكوش اعملوا ديسلايك عادي، مش هزعل. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.